ايش قد جميل الإنسان من يمتلك محاسن الأخلاق يا أخي، والله ولا ينشبع من عشرته. شوف، يمكن هسه إذا أقول لك حكاية تهز راسك. البشر بيت بلا، مو البشر بيت بلا. رسول الله صلى الله عليه وآله يقول في آخر الزمان العافية 10 أجزاء، 9 أن تجلس في دارك والعاشرة أن تسكت. اليوم أنت تحكي لك حكاية تبتلي، تفسر ب1000 تفسير، تسوي سلوك يفسر ب1000 تفسير. البشر بيت بلا. بس سبحان الله، أنت شايف هذا أبو الأخلاق يا أخي ولا تنشبع من عشرته أبد. من تعاشره تحس السنة بيوم. عجيب، مو؟ شي يقول هذا الأديب؟ يقول قضينا سنينا بالوصال وبالهنا، فكأنها من قصرها أيام، ثم انقضت أيام هجر بعدها، فكأنها من طولها أعوام. مرات أعذرك من يفارقك الحلو معشرة تنغث، أعذرك، أي حقك. أنا واحد من الناس من أفارق اللي حلو معشرة أنغث، يغث، لأنه من الطيبة طيب، من الأدب مؤدب، من اللسان جميل. يا أخي أكو بشر يوصلون مرحلة من حلاوة العشرة ما تشعر بوجوده، تقول شنو أنت يعني، وكأنه غير موجود ووياك، بس كأنه غير موجود. من طيب معشرة ما يأذيك، مو؟ وأكو بشر أعوذ بالله تقول وزنه 100 كيلو ولا ينطاق يا أخي، كارثة يعني. هذا من يقعد على القلب مشكلة، هذا يسوي لك سكتة قلبية، كارثة.